السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم 7 ديال السيارات من احسن السيارات اللي يمكن لك تشري باثمنة مناسبة. هاد السيارات اللي جبت اليوم بياس ديالهم موجود ورخاصين في الثمن والاقتصاد، وعندنا بعض الاستثناءات ديال واحد جوج سيارات بحال داسيا دوكر والرونو كانغو. هاد جوج ديال السيارات موديل 2016. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير باش نتعرفوا على هاد السيارات كاملين. اللي باقي ما تابوناش يدخل يتابوني، يفعل زر الجرس، يدير واحد اللايك ان شاء الله باش نستمروا. عندك شي سؤال خليه في التعليقات، وما تنساش اللايك، اهم حاجه هي لايك باش تشجعنا. نبداو بهاد السياره الاولى اللي معنا سيتروين سي 15 موديل 2003. 7 ديال الخيل، كتخلص في الضريبه 700 درهم. السياره مازوت، كتواجد بمدينه الصويره. السياره نقيه كما كتشوفوا في الصور. مولاها تيقول اللي عنده بها الغرض هو اللي يتصل، اما الناس اللي يسولوا ولا داكشي بلاش. بالنسبه للثمن 32 الف درهم، ثمن قابل للنقاش وللمفاهمه، والسياره باقا مليحه كما كتشوفوا في الصور. دابا ندوزو لواحد الرونو كانغو. هاد السياره موديل 2016. سياره كليما، زاج الكتريك، فولون اسيستي، سونتراليزي، صبيغه ديال الدار. السيارة ما ضرباش في الكيلومتراج بزاف، ضربة 36 ألف كيلومتر فقط. فيها 6 ديال البيبان دو كوليس. واللي بغات السيارة الثمن جات فيها ثمن مناسب، 11 مليون و40 ألف ريال، يعني 11 ألف درهم و200. والثمن الخوت راه قابل للنقاش وللمفاهمة. هاد السيارة كتواجد بمدينة الدار البيضاء. اهم حاجه في هاد السياره هو الكيلومتراج، ما ضرباش بزاف، يعني 36 الف كيلومتر، راه باقا جديده. والثمن الخوت راه اخذ وعطاء بالبيع والشراء، كلشي على المفاهمه. والله يسخر الجميع. والرقم الهاتف نخليه في صندوق الوصف. ودابا ندوزو لداسيا دوكر. هاد السياره اللي بدات كتحقق اكبر عدد ديال المبيعات، ولات اختيار مناسب بزاف ديال الناس، ولاو كيختاروا هاد داسيا دوكر على بزاف ديال السيارات اللي من نفس الفئه السعريه ديالها، بحال الرونو كانغو ولا السيتروين بيرلانغو. ولات هاد الاختيار ديال داسيا دوكر بزاف لانها جات بلي زوبسيون مزيانه، والثمن تيكون فيها مناسب وصحيحه صباره. بالنسبه للناس اللي كيكسبوها كيقول لك اقتصاديه في المازوت، هو اهم حاجه اللي كيقلب عليه بنادم. هاد السياره 6 ديال الخيل، كتخلص 700 درهم في الضريبه. كونسوماسيون فيها مخيره. مازوت، موديل 2015 10. السياره فيها زاج الكتريك القدام. السياره نص عماره. واللي بغات السياره الرقم الهاتف نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. كما كتشوفوا الصبيغه فيها مزيانه، بنوات جداد. بالنسبه للثمن ديال هاد السياره جات بواحد الثمن مناسب، ثمن قابل للنقاش وللمفاهمه. كيطلب فيها مولاها 89 الف درهم، 8 ديال المليون و180 الف ريال. موديل 2015 10. والثمن راه قابل للنقاش، والرقم في صندوق الوصف. ودابا ندوزو لبيجو 205. هاد السياره اللي محبوبه ديال الناس ديال الدراوش، الناس اللي كيبغيو سياره فاش يتعلموا السياقه ولا فاش يهزوا الوليدات. هاد السياره ايكونومي اقتصاديه. 7 ديال الخيل، كتخلص 700 درهم في الضريبه. البياس ديالها موجود ورخيص فين ما مشيتي، البيع ديالها مطلوب بشرط يكون الثمن مناسب. هاد السياره كتواجد بمدينه بوسكوره، فيها الصبيغه مزيانه، نواحي الدار البيضاء. اللي بغى هاد السياره كيطلب فيها مولاها 25 الف درهم، يعني 2 مليون ونص. سياره مازوت، فيها صبيغه مزيانه كما كتشوفوا في الصور، بنوات جداد. السياره نقيه، انا بعدا عجباتني السياره. بالنسبه للناس اللي بغاو يتفاهموا مع مولاها، والله يسخر الجميع. والرقم نخليه لكم في صندوق الوصف. ودابا ندوزو لفيات باليو. هاد السياره اللي قلنا على 205 نقولوا على الفيات باليو، حتى هي وريقات صغار، بياس موجود. هاد السياره مازوت، مونتاج طاليان، موديل 1999.
فيها 7 ديال الخيل وكتخلص 700 درهم في الضريبة. الوريقات صغار، ايكونوميك، اقتصادية، محرك صغير، 4 سيلندر. هاد السيارة كتواجد بمدينة فاس. كما كتشوفوا الصالون ديالها مزيان، سيارة اقتصادية ديال الدرويش، البياس ديالها موجود. واللي بغات السيارة الخوت الله يسخر ليه، فقط يقلب النويمرات الا كانوا النويمرات مزيانين، لان الفيات باليو ولا الفيات اونو اغلبيه تيكونوا النويمرات هما السياره. يعني تقلب النويمرات ما شادش فيهم البوراج، ما مصدين ما والو، ناضين قضي الغراض. بياس ديالها رخيص، اي بياسه يمكن لك تبدلها تقضي الغراض. والله يسخر الجميع. هاد السياره كتسوى 27,000 درهم. ودابا ندوزو الرونو 19. هاد السيارة ايسونس اقتصادية، 8 ديال الخيل، كتخلص 650 درهم. بالنسبة للرونو 19 اغلبية ليسونس كتجي فيها 8 ديال الخيل، مازوت كتكون 7 ديال الخيل. هاد السيارة الخوت اقتصادية، الصالون فيها مزيان، فولون اسيستي، فيها الزاج الكتريك. الموديل ديال هاد السيارة 89، والديوانة في 94. سيارة سونتراليزي كتواجد بمدينة خريبكا. الثمن اللي جا في هاد السيارة مناسب، 20,000 درهم، 2 ديال المليون، والثمن قابل للنقاش وللمفاهمة. سيارة مزيانة كما كتشوفوا في الصور. الموتور ديالها ليسونس، وتيقول مولاها السيارة نقية، 20,000 درهم، والرقم في صندوق الوصف. ودابا ندوزو الهيونداي اتوس. هاد السيارة صغيرة في الحجم، اغلبية تيكسبوها النساء. موديل ديالها 2005، محرك صغير، ايسونس، 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 350 درهم فقط. الصالون فيها نقي، الموتور فيها مليح. سيارة توتوبسيون، كليما، زاج الكتريك، فولون اسيستي، سونتراليزي، صبيغة ديال الدار. موديل فيها تا هو مزيان، موديل 2005. واللي بغات السيارة ايكونوميك اقتصادية، سواء بغا بنت ولا ولد، اغلبية تيسوقوها الشباب. السيارة ممتازة داخل المدينة، خفيفة شوية بالنسبة للوطوروت. الثمن ديال هاد السيارة هو 33,000 درهم، ثمن قابل للنقاش وللمفاهمة. جميع ارقام ديال هاد السيارات غادي نخليه لكم في صندوق الوصف اسفل الفيديو. وبالنسبه للناس اللي باقا ما اشتركتش في القناه، دخل دابا تشترك وخلي لي لايك باش تشجعني، كومونتير مزيان. ولا عندك شي سياره صيفط لنا على الرقم الواتساب اللي غادي نخليه في صندوق الوصف كذلك، وغادي نعرضوها لك بالمجان. وشكرا على جميع المتتبعين والاوفياء ديال هذه القناه، والى اللقاء. رمضان